السلام عليكم. المهم بعد صوت مسموع. داكو ميرسي. المهم اليوم غنخدمو لي 3 بروميير اكزرسيس ديال تي 5 ولكن قبل من داكشي غندوزو وقفنا البارح فواحد ديمونستراسيون ما كناش فهمناها مزيان، ندوزو لها دابا ونشرحها وديك الساعة. كتبان لكم؟ وي كتبان مزيان. اوكي. بون هاد الديمونستراسيون ديال هاد لا بروبوزيسيون 10 اللي كنا soit B2E l'ensemble des bases de E et bêta une base de E. Alors on a une bijection de l'application B2E vers GLN de K pour tout phi كتعطينا matrice de passage de bêta P bêta phi. المهم اللي ما كناش فهمنا هو الديمونستراسيون على حسب في انجكتيف كنا مفهمناش هاد ليغاليتي الوغ كو هادي كانت داخله في السوبوزيسيون. دابا باش نبينو بيجيكسيون راه خصنا نبينو لانجكتيفيتي ولا سورجكتيفيتي. بالنسبه للانجكتيفيتي حنا كنعرفوا دائما باللي ملي كنظهروا لانجكتيفيتي خصنا الا كانوا عندنا دو زيماج ايغال خصنا نجبروا بلي لي زونتيسيدون ضروري هما يكونوا ايغو. المهم خدينا في بريم ابارتونون بي دو او قلنا تلك هاد لي ماتريس متساويين ماتريس دو باساج وحنا خصنا نوصلوا لهاد في كتساوي في بريم. اذا هادي حنا خديناها كسوبوزيسيون و ديفلوبينا فيها دخلنا عندنا بي دو في بريم كتساوي باغ ريلاسيون دو شتال دخلنا بيتا داخل كامل البرودوي. وحنا قلنا حنا خدينا بلي هادو يكونوا متساويين يعني اللي ابارتونون هاد لونسومبل جي ال ان يكونوا متساويين. دونك عوضنا وحده بنيته و دابخي الريلاسيون دو شال من في عندنا هنا في بيتا في كنشاركهم كتولي بي في وهذه هي اي ان بما ان هذه ان كتعطينا هاد الباز متساوي هاد في كتساوي في بريم. المهم هادي باش نوضح هادي علاش استعملناها وصافي البارح ما كناش فهمناها. بون دابا ندوزو للسيري ديالنا. l'exercice الاولي عندنا قالك déterminer matrice relative aux bases canoniques des applications linéaires. نبداو عندنا application de r cube vers r carré x y z كتعطينا x plus y moins 2x plus z. طبعا باش كنحددوا ماتريس ديال لابليكاسيون خصنا ناخذوا ايماج من لا باز من هنايا دابا حنا خصنا لا ماتريس بيتا 2 بيتا 3 دو اف يعني ان خصنا لي فيكتور ديال بيتا 3 خصنا نكتبوهم لازم اف ديال لي فيكتور ديال بيتا 3 اون فونكسيون ديال لي فيكتور ديال بيتا 2 يعني نكسبريميهم في لا باز بيتا 2. عندنا بيتا 2 خديناها هي لا باز كانونيك ديال ار كاري و بيتا 3 هي لا باز كانونيك ديال ار 3 ار او كوب. غنحسبوا لي زيماج ديال بيتا 3 اف 1 و اف 1 طبعا لا باز كانونيك يعني غتكون عندنا اف 1 ايكال 1 0 0 اف 1 غتكون اف 1 0 0
ملي كنعوضوها إكس يعني 1 بلس 0 كتعطينا 1 و 0 موان 2 بلس 0 هذه هي موان 2 وأخرى 0 طبعا. وهذه ملي نجيو نكسبريميوها في لاباز بيتا 2 لاباز كانونيك ديال إغ كاري عطينا هي E1 موان E2 حيتاش E1 عندنا هي 1 0 و E2 هي 0 1. نفس الشيء غنعملو الفيكتور ديال لاباز الفيكتور الثاني ديال B3 F2 عندنا هو 0 1 0 نحسبو ليماج ديالو غنجبرو 0 1 بلس 0 بلس 1 وهنايا 0 موان 2 بلس 0 0 موان المهم ليماج كتعطينا هي 1 1 وهذه هي 1 بلس 2. نفس الشيء بالنسبة ل F3 عندنا هي 0 0 1 يعني نحسبو ليماج غنجبرو هي 0 1 يعني 0 فوا E1 بلس 1 فوا E2. باش نكتبو لا ماتريس كنشوفو لي كوفيسيون ديال كل فيكتور ديال لا باز. هنا عندنا 1 هنا عندنا موان 1 اذا غنكتبو هنايا في لاكول في شنو اسمها هذه ماشي كولون كولون 1 موان 2 عاوتاني الكوفيسيون ديال E1 E2 هما 1 1 وهنايا عندنا 0 E1 بلس 1 E2 يعني هي 0 1 وصافي. هذه هي لا باز هذه هي لا ماتريس ديال لابليكاسيون هذيك مفهومه. خاص تكون 1 موان 2 هادي موان 2 بصح هو مكتبهاش ولكن هي راه صحيحة. قبل ما ندوزو لبي ندوزو لسي حيتاش بي غنجبروها عندنا نفس الفكرة ديال دي. ندوزو لسي بعدا عندنا لابليكاسيون من R3 de X يعني l'ensemble des polynômes de degré 3 de degré inférieur ou égal à 3 vers l'ensemble des polynômes de degré inférieur ou égal à 2. pour tout polynôme P de X كيعطينا l'image ديالو هي P' de X. وكما عملنا بنفس الطريقة خصنا نجبرو لي فيكتور ديال لا باز هادي ديال الفيكتور ديال لا باز ديال R de X نحسبو l'image ديالهم نكسبريميوهم en fonction ديال الفيكتور de base ديال R3 de X. la base ديال R2 de X la base ديال R2 de X هي 1 x كاري حيتاش اي بولينوم كينتمي من R2 de X كيتكتب سو فورم ax كاري بلس bx بلس c يعني ان 1 x كاري هي لا باز ديالو. وخدي نعاود la base ديال R2 de X R3 de X عفوا هو عندنا كل بولينوم في R3 de X كيتكتب سو فورم ديال ax au cube plus bx كاري plus cx plus d عليها باش هادي هي لا باز. صافي غنبداو نحسبو لي زيماج ديال لا باز ديال R3 de X لي زيماج ديال الفيكتور ديال لا باز f2 1 حنا عندنا ليكسبرسيون هي نعملو الديريفي f2 1 هي 0 حيتاش 1 بريم هي 0 f2 x هي 1 f2 x كاري هي 2 x f de x3 f de x au cube هي 3x كاري. دابا هادو خصنا نكتبوهم اون فونكسيون ديال هاد لاباز هادي. طبعا 0 هي 0 في كلشي حيت 0 هي 0 فوا 1 بلس 0 x بلس 0 x كاري ممكن نكتبوهم في البروميير كولون. من بعد f de x عندنا هي 1 يعني هي 1 فوا 1 بلس 0 فوا x بلس 0 فوا x كاري هما هادو لي كوفيسيون. f de x كاري هنا هي 2x يعني هي 0 فوا 1 بلس 0 فوا x بلس لا 2 فوا x بلس 0 فوا x كاري هما عاوتاني لي كوفيسيون. f de x أس 3 هي 3x كاري يعني هي 0 فوا 1 بلس 0 فوا x بلس 3 فوا x كاري هما هادو لي كوفيسيون كنكتبوهم. وصافي صراحة ساهلين ماشي شي حاجة كبيرة.